قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ بالكلام عن إن ملاك الحب بيصيب أي حد وعايز إن كل الناس تحب، فبنيجي لوقت ما دنقاه وصلت لمون وقت ما كان مع شين وشايفة في إنه كويس وهيبقى الراجل اللي بتحلم بيه بقى وكده، بس بتتصدم لما بتعرف إنها بتقول على نفسها إنها خطيبته وبتكون عاوزة تمشي عشان تسيبهم لوحدهم بقى وكده، وبتروح تودعه وبتجري على طول، ودنقاه بتعرفه إنها جت لهنا عشان خاطر عيونه، وبتكون مبسوطة كتير رغم إنه مش عايزها أصلا، بس بتزعق فيه علشان هي جت عشان مش بيرد عليها، وإن اللي بيعمله ده مش كويس بما انهم مخطوبين، وبتتضايق عليه جدا، واللي بنعرف ان ده اتفاق اصلا عشان يكونوا مخطوبين عشان يفضلوا عزاب على طول، فبيعرفوا انها بتطلع له كل لما يحاول يتقرب من اي بنت اصلا، وشايفه في انها لو عرفت الكل ولغوا خطوبتهم ده هيكون احسن ليهم، وشايفين في ان يحصل مشاكل لو اتجوزوا هما الاتنين، وبتحذره عشان لو مردش عليها وعلى مكالمتها فهتجيله وهتكسره على طول. فبنروح لشين اللي بتفكر في اللي حصل ومش عارفه طالما خاطب مش بيبين ده ليه، وفي وسط ما بتتكلم جين بتسمعها وعايز تعرف هي بتتكلم عن مين، فبتعرف ان الراجل بيتجمل عشان يعجب البنات ومش عايزاها تكون ساذجه وتهتم بنفسها علشان العالم واسع وفي اسرار كتيره فلازم تحترس منه، والكلام ده مش بيعجب شين طبعا، اللي بتروح تفتكر وقت ما كان شايلها وبيجري بيها ومش عارفه هو جسمه كده ليه علشان اكيد بيتمرن باستمرار وبتفرح جدا، فانا بيكون مون مش عارف ينام بعد اللي حصل وعلشان كده بيقوم وبيقرر انه يتمرن شويه حلوين كده، بس كالعاده بيفتكر اللي حصل مع شين وقت ما كان شايلها وعايز يمشي بسرعه وبيفضل مش قادر يتملك نفسه برغم قوته الكبيره دي. فهنا شين بتروح تتكلم مع جونغ اللي مستغربه ازاي اتوظفت وشايفه في انها كوميديه جدا، واكيد مون لما شافها اتصدم من اسلوبها ده علشان هو يعتبر امير في شنغدام، وبتقول ان ممكن يحصل بينهم حاجه، وبتعرف انها عملت فيديو على اليوتيوب وعايزاه تدخل تتفرج عليه، واللي بتروح تسمعه بتلاقي في انها بتبالغ بشكل كبير في المقطع اللي نشراه اصلا، فبيعدي اليوم مع دنقاه اللي بتروح وبتكون مع ابوها وبيرسم وبيكون عايز تركز معاه خصوصا انه رسام وشايف انها مخطوبه راجل ناجح والشركه بتاعته ماشيه كويس وعاوز يعرف هما قرروا يتجوزوا امتى، وده اللي بيصدم دنقاه وبيستغرب منها وبتعرفه انها ما اتعودتش ترفع صوتها على اي حد ومش عايز تعلي صوتها عليه علشان هي بتحاول تكون لطيفه كتير، وبتتحول حرفيا وبتسكته وبتكون معرفه انها مش هتتجوزه ومجرد شريك، وبتروح تبان في انها متعصبه جدا وبتفضل تصرخ للدرجه اللي اي حد من رجالته بيخافوا منها ومن اسلوبها ده اصلا، فنامون بيوصل ولما بيشوف شين رايحه بيفرح وبيروح يوقفها على طول وبيكون عايزه تشكره بسبب مساعدته لها امبارح وانها من غيره كانت هتعمل حمام على نفسها، وعلشان كده بتلومه علشان ما عرفهاش عن خطيبته وشايف انها مش هتعجبه خالص وهي مش نوع المفضل بقى وكده ومش هيعجب بقى خالص، فبتتضايق عليه علشان هي مش هتتقرب منه اصلا وبتفضل تزعق فيه، وفي الاخر بتشكره على مساعدتها ليه امبارح وبتقول انها مش هتتجوزه ولا تعجب بيه خالص حتى لو تفضل وحيده على طول. فنروح لشين اللي بتروح تلبس الزي الخاص بيهم وهي بيستغرب انها نجحت انها تشتغل هنا وتتغلب على مون اصلا وعاوزاه يعلمها ازاي تتعامل مع الاغنياء ويعرفها عن الاماكن في تشنغدام، وبالفعل بياخدها بيعرفها عن اماكن الملاهي اللي موجوده واللي بيرفعوا عن نفسهم فيها، وبتلاقي ان مون فيها وبيلعب وتتخض منه، فبياخدها للصاله الاجتماعيه والمعرض الثقافي اللي موجود وبيفضل يعرفها عن اللوحات لغايه ما بيوصل لصوره مون، وبتضحك عليه علشان يعتبر روحها المظله لغايه ما بياخدها لاماكن المقابلات واللي فيه ممكن تقابل اي حد، ومون بيروح وبيصد اي تقرب من البنات ليه وبيعرف ان بيشوف البنات زي الصخور مش بيأثروا فيه خالص، وبتستغرب عشان هو كده غريب جدا، فبيكون عايزه تكون كويسه في الفندق وشايف انها تعرف تتكيف بشكل كويس معاها، وبتروح ترحب بالشخص ده واللي بيكون جديد وشايف انها جديده وده اللي بتاكده، بس نمون بيجوا بيعرفوا في انها لسه ما اتضربتش وما تعرفش اي حاجه وبيقرر ياخدها عشان يضربها بنفسه، فدنقاه بتوصل وهي مع اون وشايف انه ماشي مع شين وعلشان كده بيعرفها في انه عاوز يعلمها الادب عشان جت من اول يوم قالت انها عايزه تتجوز راجل غني وتكون سندريلا، فعاوز يحطم احلامها السخيفه دي اصلا، بس دان بتستغرب عشان هو كان معاها امبارح برضه وبكده ومراقبها، فبياخدها المكان اللي بتستغرب منه برضه وبيعرفوا انها الموظفه بتاعته وعايزه تشتغل زي ما هو عايز من غير قلق، وبيروح يعرفها باللي هتعمله اصلا وبتلاقي انه بيغسل قدامها وبتفرح وشايفاه كويس في
الغسيل، فبيقوم يعرفها في انها لا تعمل ده، وبتفضل تتجادل معاه رغم انه عايزه تخلي الملابس دي بيضه من تاني وانها مش هتروح غير لما تخلصهم، وبيمشي على طول. فبيعدي الوقت وبتروح تغسل، بس ندى قابض جيلها وبتستغرب انها موجوده هنا، وبتعرف انها سمعت انها جت عشان تتجوز ولازم طالما عايز تعمل ده فتروح لجناح الرغبات، وبتستغرب منها. فمن بيروح لباقي الموظفين ومش عايزين يكون قاسم عشان بما انها لسه جديده، علشان هو ما كانش كده في الماضي، بس بيكون شايف انه بيعمل ده عشان يدربها. فبنروح لشين اللي بتروح تسمع اغاني وهي بتنشر الملابس دي، وبتفضل مركزه معاه ومستمتعه وهي بتنشر الملابس بعد ما غسلتها كده. وفجاه مون بيجي وبيشوف انها بترقص وشايف انها مستمتعه كتير باللي بتسمعه ده، وبيقرر يروح لها من غير ما تسمعه، وبيفضل مركز فيها. وفجاه بيشيل السماعات منها وبيسمع الاغاني دي معاها، وعلشان كده بتركز فيه وبيركزوا بعض هما الاثنين. وفجاه اعلان بيجي بيتكلم عن ان في اتنين مع بعض، وبيستغربوا لما بيسمعوا الاعلان واللي بين اتنين متجوزين اصلا، وبتكون عايز تاخد منه السماعه بس بتقع فوق في اللحظه دي، وبيقعوا فوق بعض وبيفضل مصدوم منها، وهي كمان بتفضل بصاله ومش عارفين ايه اللي بيحصل معاهم ده. فبيقوم على طول وهو مرتبك ومش مصدق انها وقعت فوقه، بس بتنكر علشان هي كانت عايزه السماعه وشايف انها مش بريئه زي ما كان متوقع، وخصوصا بعد اللي سمعه ده. فبتعرف ان ده صوت صاحبتها سجلته وعملت كده عشان هي مش لاقيه عمل حاليا بما انها مقضيه صوتيه، وبيستغرب منها وشايف انها عملت كل حاجه طلبت منها، وبتعرض عليه انها تاخد مهام محدده علشان هي مش تعمل اخطاء زي ما متوقع، وشايفه انه غريب كتير. فبتروح تقرب عليه وبتعرفه انها مش مؤذيه خالص، وبتضحك وبتحاول تاثر عليه، وعلشان كده بيروح يخبي وشها، وبيعرف انها بس اللي بتفكر كده، وبيمشي على طول وشايف انه لئيم. فبيكون ماشي وبيشوف الاعلان وفجاه بيلاقي دنقه قدامه وبيتصدم. فبتروح وبتكون عايز تعرف هو معجب بشين ولا لا، وشايف انها منحرفه جدا ومش عاوزه تهينه خالص. فدنقه عايزاه يثبت ده ويخليها تستقيل من هنا بما انه يخليها سندريلا ويجوزها لاي شخص وخلاص، وده اللي بيكون مش عارف يحققه ازاي، وشايف انها مقلقه كتير ومش عايز يشوفها كتير قدامه، وبيصدم دان على طول. فبنروح لشين وهي مروحه ومش قادره تمشي بسبب العمل الكتير اللي حصل، وبتندم على انها اشتغلت وعايزه تتجوز. لما مون بيجي وبيسخر منها علشان هي كانت عايزه تشتغل في العمل ده، وبيفضل يتريق عليها وعايزه تتبع سعادتها، وبيمشي على طول، وده بيخليها تشتمه. وبتلاقي ان الاشخاص بيراسلوها علشان بتبعت ليه المال، وبتكون مش عايزه تقضي حياتها كده على طول. فبتمشي بتفكر في كلام دان عن جناح الرغبات وانها ممكن تخاطر ب$1000، وبتروح تفكر في جين اللي بتكون بتزرع النباتات دي، وبتروح تطلب منها المال وترجعه لها من تاني، وده علشان هي تتمنى امنيه تغير حياتهم. وجين بتستغرب من اللي حصل ده علشان هي ازاي تتمنى امنيه وتضيع عملها عليها. فشين بتعرف انها عايزه تتجوز وتحقق حاجه من حياتها، وشايف ان بسبب الماضي انها ما دخلتش الاكاديميه حياتها اتغيرت وبقوا فقراء جدا ومش معاهم حتى يشتروا بيت، وده كله بسبب دفع ديون ابوها اللي كان بياخدها عشان امها. وبرغم كل اللي بيحصل بس هم حبوا بعض هما الاثنين، وبترفض تتكلم مع جين في اي حاجه وبتمشي. فبنروح لمون اللي بيوصل وبيروح للشخص ده واللي بيكون ابوه اسمه هيون، واللي بيروح يمسح وشه من اللي فيه وعاوزه يتجوز بما انه معمل كتير هو سايبهوله، وبيقول كلامه والحان بيكون عكس ابوه هيون اللي بيغازل البنات حتى رغم انه تعبان اصلا، وبيخلي مون مستغرب منه جدا وبيروح يودعه وبيمشي. فبنروح لشين اللي بتروح بتستعد للزيروتسوجين عشان تاخد منها الملويه في المشفى، وبتروح بتستغرب منها اصلا بس بتقرر انها تمشي عشان العمل. ولما بتمشي زميلها ده بيكون عاوز يعرف هي جايه ليه، وبيعرف انها جايه عشان تستلف منها المال، وبيقرر يديها المال بس بشروط. وبالفعل بيكون طلب مقاس خاتم سوجين وعاوز يجيب لها خاتم الماس كبير علشان يتقدم ليها ويتقرب منها، وبتروح توصل للخاتم بتاعها وبتفرح وشايف ان اللي هيحصل ده فوز للكل عشان يعيشوا بشكل كويس. وبتروح تجيب له خاتم وبيديها المال وبيمشوا، وشين بتفرح جدا عشان بقى معاها مال. فبتروح لمكان غريب ده وهي خايفه، وفجاه الست دي بتطلع منه وبترحب بيها، وبتعرفها ان في شخص من الشنغدام وصاها بيها وعايز انها تتجوز وتغير حياتها وتكون محبوبه وفيها حب كبير وتتجوز من راجل كويس، بس حاليا مش معاها مال ومش هتقدر تقدم حاجات كتيره. فبتعرفها ان الحب بيجي فجاه للشخص وان جن الحب مش بيعرف يرمي اسهمه كويس ولازم تستنى. فبنروح لمون اللي بيسمع صوت جونغ اللي شين كانت بتسمعه، وبيكون مكسوف وبيفتكر كلام دان انه مش بيحب شين، وبيقنع نفسه انها مش جذابه ليه، بس الحانه بتخيلها على طول وبيتصدم جدا وشايف انها خطيره. فبيعدي اليوم مع تقديم شين الطعام لهوانغ وجين، وبتلاقي ان سوجين مش لاقيه خاتمها وبتتصدم وبترفض تتكلم عن المال اللي كانت عايزاه وبتمشي. فبتروح العمل وده وقت وصول مون ليها، وبيكون وصلوا بدري وبيعرف
بيعرفه انه يغير مهامها بما انها عايزه تتجوز، وشايف انه بيقلل منها، ولما بتقرب منه بتنجح في التاثير عليه، وبتكون اصغر حاجه من شين بتعملها بتاثر فيه بما انه كان بيبعد نفسه عن البنات على طول وبيبعد عنها ومش عايزه تقرب منه خالص وبيمشي وهو مرتبك. فشين بتروح بتفكر في ان ريحتها وحشه وده اللي مون شمها فيها ولا ده ريحه الفقر، وبتفضل تبص لنفسها وبتحزن من الفقر ده. فبتطلع وهيو بيستغرب منها بس بتفتكر كلام الست بالورقه اللي معاها واللي بتقراه عشان مصيرها يتغير، وبتعمل ده بالفعل وبتتمنى العريس. وفجاه الورقه بتطير وده وسط دخول الشخص ده وبتروح ناحيته وعاوزه توصل لها بسرعه قبل ما حد يشوفها، وبتروح له وبتلاقي انه شخص وسيم واللي اسمه بايك دهونغ، وبتفرح جدا منه علشان هو وسيم جدا وده تحت انظار من مون وهو متضايق. والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى شين هتقع في حب بايك دهونغ ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم الجزء الجاي. سلام.